السلام عليكم. اليوم في شيوات ام وليد راح نديرو لو بسكوي غولي. كانوا طلبوهم مني بزاف من الاخوات، ان شاء الله نلبي لكم الرغبه تاعكم اليوم. واش راح نحتاجو؟ اول شيء راح نعملوه هو اني شعلت الفوق تاعي على 180 درجه وحكمت المول، غلفته بالبابي دو كويسون. لو مول القياس تاعو 30 على 35 سنتيمتر. راح ندوزو للمقادير. راح نحتاجو 4 حبات بيض، كاس تاع السكر، هذا الكاس يرفد 240 مليلتر، كاس ونص تاع الفرينه مغربله، وحده خميره الحلوه، ومرصيره تاع لافاني. لهنا في حالتي الا حبيتي لو غولي تاعك او شوكولا، نص كاس تاع الفرينه نقصيه بدليه بالكاكاو. اذا راح نبداو بطريقه التحضير. راح نبداو بالبيض هو الاول، 4 حبات بيض. أربع بيضات. ربع حبات بيض. راح نزيد لهم كاس تاع السكر ومور صغيره تاع لافاني. هذا الخليط راح نخلطوه بالباتور. اذا هنا حنبقى نخلط 5 دقائق او 7 دقائق حتى لو فوليوم تاع الخليط تاعنا يرتفع، يدوبلي او يتريبلي لا كونتيتي. نعاود نولي لكم. اذا هنا بعد ما خلطت الخليط تاعي شوفوا كيفاش ولا كوم اون موس ودوبلا لو فوليوم تاعو. هنا راح نزيد الفرينه كما قلت لكم، كاس ونص تاع الفرينه مغربله، راح نزيد لها وحده خميره الحلوه. وهذا خميره الحلوه راح نغربلها حتى هي بهذه الطريقه. وراح نخلط بالمغرف من تحت للفوق باش ما نخسروش لاباغي تاعنا نتحصلنا عليها من تحت للفوق. كما قلت لكم، الا حبيتوا لو بسكويت تاعكم او شوكولا نقصوا نص كاس تاع الفرينه وعوضوه بالكاكاو، راح يجيكم البسكوي غولي تاعكم او شوكولا. اليوم درنا حنا لافاني. خلطوه حتى تشرب كامل هذاك الخليط تاعنا، يشرب الفرينه وما تبقاش تبان الفرينه عندنا. عمليه سهله. هاني كملت. هنا واش راح ندير؟ راح نفرغ الخليط تاعي في مول. الكاس وريته لكم، ها هو غلفته بلو بابي. اذا راح نفرغ لاباط تاعنا. راكم تشوفوا نمشي تتولي كامل سمك واحد في لو مول تاعنا، غير بالعقل ما نتقلقوش. كما قلت لكم لاباط تاعنا تجي كيما لاموس. هكا كيما نجيكم تشوفوا راه السمك واحد.
الان واش راح ندير؟ راح ندخلو لو فور كيما وصيتكم. الفور راني شعلته من قبل على 180 درجه. الان هذا لو بسكويت تاعنا راح نخليه 10 دقائق فقط. ما تزيدوش فوق 10 دقائق. الا زدتوا فوق 10 دقائق راح يبس لكم وماش راح يجي ان بسكوي غولي، ماش راح ينجح لكم. ان شاء الله تفهموني مليح في هذه المرحله. اذا راح نديرو يطيب ونخليه يبرد باش نتلاقاو فيما بعد. اذا هنا بعد ما يطيب، بعد مرور 10 دقائق في الفرن، نحيته خليه يبرد. يعني كي تنحيه من الفرن نحيه من لو بابي تاعو، غطيه بطرشول وخليه حتى يبرد تماما. ها هو لو بسكوي غولي تاعنا، ها هو كما راكم تشوفوا. حنحيلو الكاغط غير بالعقل في الطرف. ها هو راح نخليه في لو بابي تاعو، باش راح نحيه من لو بابي تاعو. الان واش راح ندير؟ راح نوجدو الكريمه اللي حنحشي بها لو بسكوي غولي. تقدري ديري المعجون، تقدري ديري لا كريم باتيسير، تقدري ديري لا كريم او سيترون، ديري واش تحبي في هذا الغولي تاعك. انا اليوم راح ندير لكم اون كريم سهله وبنينه ان شاء الله راح تعجبكم. واش راح نحتاجو؟ اذا راح نحتاج ان ريسيبيون كما راكم تشوفوا. واش راح ندير فيه؟ اذا انا حنستعمل هذا الجو اليوم، هو ان جو بالحليب. تقدروا ديروا ان جو عادي او تقدروا ديري حليب او ماء بارد، لكن الجو لازم يكون بارد. راح نعمر كاس. هذا الكاس فيه 240 مليلتر. راح نديرو هنايا في الطبسيل. اذا راح ندلو 4 مغارف كبار تاع بودره الشونتيي، وراح نخلطها بالباتور باش تطلع. اذا ها هي الكريمه تاعي طلعت، وراح يجي البقو تاعها بزاف بنين لانها مخدومه بالجو. ها هي. الان واش راح ندير؟ راح نحكم لو بسكوي تاعي. راح ندير فيه هذه لا كريم اللي طلعتها، نطلي بها كامل لو وجه تاعها بهذه الطريقه. يعني عطيت لكم ابسط الطرق باش توجدوا ان بسكوي غولي في الدار. كما قلت لكم تقدروا ديروا معجون تاع الفخاز، تقدروا ديروا الشوكولا، واش حبيتوا ديروا في هذا البسكوي تاعكم. ندير كامل لا كريم تاعي هذيك اللي طلعتها بهذه الطريقه. نمشوا كامل لا كريم كيف على الوجه. الان راح نبدا نلوي لو بسكوي تاعي غير بالعقل، وانا نحيه من لو بابيي بهذه الطريقه. كما قلت لكم ما راح نستعملوا لا طرشون ولا اي شيء، كاين بزاف اللي صعبوا لنا لو بسكوي غولي، قلت لازم ديري طرشون، لازم هذا بلا طرشون. ان شاء الله راح ينجح معنا بسم الله. انتي تلوي وانتي تنحي في لو بابيي تاعك بهذه الطريقه. راح تجي خدمه سهله وخدمي غير بالعقل، متقلقيش روحك. وانتي تدوري وانتي تلوي. راح نعاونوا روحنا بلو بابي. البابي راح يساعدنا بزاف. هكذا. وراح نعاود نغلق عليه بلو بابي تاعنا هذاك
اللي كان طاب فيه بهذه الطريقه. نغلق عليه، نزيد لو بابي دوزيام بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. اذا هذا لو غولي تاعنا راح نديروه في الفريجيدار يبرد مليح حوالي ساعه او ساعتين ونرجعوا ليه فيما بعد. اذا هنا خليت لو بسكوي الغولي تاعي يبرد مليح، رايحه نفتحو كما راكم تشوفوا. بسم الله. بهذه الطريقه نحو لو بابي اللي غلفتو فيه غير بالعقل، لأن البابي راح يعاوننا بزاف في الخدمه. بهذه الطريقه هذا هو اللي دويتو فيه. كما راكم تشوفوا كي نغلفوه ونخلوه في الثلاجه راح يزيد يضرب. اذا هذا راح نرميه، نخليه هذا. الان راح نعمل له تزيين. انا راح ندير له تزيين عادي كما نعرفوا كامل لو بسكوي غولي يجيب السكر كلاصي. نتوما لكم الاختيار في التزيين، ديروا واش حبيتوا. تقدروا لاصاج تاع الشيكولا او نفس لا كريم اللي درناها من تحت في الوسط ديروها من الفوق. لكن حنا في الجزائر التزيين الشائع عندنا تاع لو بسكوي غولي سي لو سكر غلاس. نغبروه كامل، نغبروا له الوجه تاعو كامل. هذا الجنب راح نزيد نرفدو شويه ونغبرو. اذا ها هو لو بسكوي غولي. راح نقسمو، راح نحي الجناب ونقسم، راح نقسمو على شكل مائل. بسم الله. ها هما الاطراف، هذو الاطراف راح نحيهم. اذا راح نقسم كما قلت لكم الكبر اللي حبيتوه. ها هو راح نديروه هنا بهذا الشكل، وقد ما خليتوه برد قد ما يجي مليح. نقسموه غير بالعقل. بسم الله. اذا ها هو لو بسكوي غولي تاعنا، راح نرفد ونديرو في طبسي. بسم الله. اذا راح نوري لكم عن قرب. ها هو كما قلت لكم تقدروا ديروا معجون في الوسط. انا درتو بلا كريم، يعني كل وحده عندها الاختيار كيفاش تقدم لو بسكوي غولي تاعها. كاين اللي ولادها يحبوا الشوكولا، تقدر دير الشوكولا. نزيد نقسم. اذا ها هو لو بسكوي تاعنا. شوفوه عن قرب. اذا ها هي الوصفه تاعنا واجده. الى عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا لي جيم لا فيديو وتشاركوا في قناتي حتى يصلكم الجديد. والى اللقاء مع وصفه جديده، والى الملتقى.